صلى على النبي. عليه الصلاه والسلام. صلى على النبي. استنى على يا الصلاة اجرب والسلام. التيجة ايه. لا انسى كده غلط. كده انت غلط. هو انت قربت. المشكله انك قربت. لا. المشكله انك قربت. يا حاج غلط يا حاج غلط. يعني ايه ده يا ابويا؟ ده يا ابويا. دي عامله كده مش حرف تي. حرف تي ده عصايه عامله كده وعصايه عامله كده. طب ماشي. طب انت طولت قوي. انا عرقت وجبت جاز. هتعرف تحلها ولا مش هتعرف؟ ايوه. لا برضه غلط. طب هنجيب دي كده ودي كده نجرب. طب غمي عينك اوريها لك تاني. ده اخر حاجه. وتعملها. اخر حاجه. غمي عينك اوريها لك تاني. ثواني. حاضر. غلط والله. والله غلط. تغمي عينك اوريها لك تاني. طب غمي عينك. اهو. احلف انك ما تفتح. مش هفتح. وحياة حبيبك النبي ما تفتح. هفتح من الاخر بعد ما تعملها. ايه؟ بعد ما تعملها بعد كده احركها. بعد ما اعملها؟ اه. حاضر. استنى بس عليا. استنى بس كده عليا. استنى كده. استنى. ايوه بسم الله. استنى. ايوه. يلا يا عم خلاص يا عم. كده كده. لا استنى ما تفتحش. اهو. ما تفتحش بما يرضي الله يا اهو ابويا. والله مغمض اهو. بما يرضي ده الله. كمان مغمض اهو. بما يرضي الله. يلا بقى. اهو يا باشا اهو. عملتها اهو. كده؟ اهو. بص كده. حرف تي اهو. اه. حرف تي اهو. الزاويه دي متوازيه مع الزاويه دي. حرف تي. تمام كده. بص انا بقى. لا لا. قلت عليه. انت كده من غير ما تلمسه. ماشي اهو. المفروض انا كده اكسب بس انا هديك فرصه كمان اهو. احلى مسا عليك يا حاج. انسى. انسى ويا انسى. شفت انا عملت كده عملته. انا بتاع الايه؟ بتاع الفيزياء والكيمياء. انا بتاع الفيزياء والكيمياء. انسى يا حاج. انسى. غلط خلاص كده. كده انت غلط. كده برضه غلط. كده انت غلط برضه. افضل اقعد بقى اقول لك غلط غلط غلط. يا عم في يا عم. ده المفروض تبقى كده. لا. طب كده. كده البداية. ماشي. كده انت قربت. كده البداية صح؟ كده البداية اه. كده انت قربت. كده البداية. كده انت قربت. طلع على النبي. انا بساعدك اهو. على الصلاة والسلام. تكتب انا بقى اتعامل. حاضر انا سايبك اهو والله. انا سايبك خالص وما بتكلمش اهو. اهو. برافو عليك. مش هتعرف تحل قول لي. ماشي عشان الفيديو كده طول قوي يا حاج. اهو. اهو ايه يا حاج؟ عملت ايه يا عم؟ مش ايه؟ هو والله. قول لي بقى اللي انت مش عارف تعملها اعملها. لا لا ثواني لا. خلاص بقى انت مش عارف تعملها يا حاج. يا عم صلي على خلاص يا النبي. حاج انا بتاع الهندسه يا حاج قلت لك. ما هي اتعاملت اهي. والله ما اتعملت حاجه. ما كان انا ما كنتش عامل شكلها كده خالص. خلي بالك انت قربت بس انت بترص غلط. يا عم ده بس انت على فكره حاضر انا اهو.